مرحبا بيتشيتشي. اليوم ما كانش كرسي يا بيتشيتشي. ما كاش كرسي. اه كانش، دير هكذاك. هيا نروحوا. وينك رايح؟ انا رايح، واش ندير؟ ريح ندير انا، ريح واقف. اه ريح هكذاك واقف. رجال ناقصون. اه. هيا نوض طارق، نوض خير من تكريزه. نوض. نخافك تريح في بلاصتي، بصح تريح هنا. شحال طويلة. وين نريحوا طارق، هنا ولا هنا؟ لا لا. خصنا نسقسيو هاد الخطرة. تدي لي parce que هو بلاصتي. ال patron. نسوني يعني جاي نتقلق. ما كاش مشكل، انا هنا. تدي لي بلاصتي. نريح انا هنا ولا هنا؟ مازال هو حاب يدي لي بلاصتي هو ولا لا لا؟ ريح هيا، ريح هيا، روح، انا قادرتك، ريحني. اه يا روح هاي. هيا تو نتسيق على طارق هيا. اذا بيتشيتشي واش راك؟ نتوالش. واش راك؟ نتوالش. ما نوالفش ما نوالفش. ريح انا. bien sûr. هي هي ça va. لا باس والله ربي. الحمد لله، وانتم هنا؟ رحب ب les invités تاعنا. مرحبا بك شيخ، كل عندك خير. تعرف بيتشيتشي تاعنا شيخ؟ Enfin, شفتو déjà، oui. اه. إيه، الناس شكون ملاح. انا؟ تعرفوش؟ سي نعرفو. شكون؟ شحاته. non ماشي شحال. والله غير جدالو. ماشي شي حاجة، بيشي هذا مزيان غير. سي ندير غير جدال شحاته ليه. قالوها له déjà sûr. صح. صح والله صح، عندك الحق. ça va شيخ، راك مليح؟ الحمد لله. الحمد لله، ولينا سالين. ياسين، ياسين ماشي سليم. هذا تاني شاني نهضر، شنو سالني نعرف انا les anciens تاع CRD. اه يعرفوا، ça fait bien longtemps، donc 10 وياه حكى لي déjà. وين حكيت لك؟ حكيت لكم طارق. وشنو؟ على ياسين. اه. حكيت لك. احكي لنا تراش. les anciens. تعرفوا؟ وين تعرفوا؟ انت déjà كي كان يلعب انت كنت ما كاش كاع. si si، كنت jardin d'essai انا دكري، هو كان زيوت، انا jardin d'essai. اه. اه. هو كي كان يلعب بالون كان غير يدحر والبالون تاع عندنا. ايه هذه ما على بالي بها. البالونات وين خبانا البالونات؟ مسكين رشيد الكحله souffre معك. رشيد الكحله والله يا رزق قاعد يحوس، انا خديت له البالون. اه oui، تما جميع بالون جا عندكم jardin d'essai هو اللي كان يبعثها. تعلمت نلعب البالون ديالو. اه تعلم يلعب البالون تاعو. اه. يا صغير يطاكلي ويدحر بالون، هذا واش يعرف. تما كنت تفرج، كنت تطلع فوق تريد. صار عليك نطلع الشجرة انا ساق نسي تورتي سير، كنت نطرد لين كنت نسي تورتي. هيا ياسين هيا هيا سني هيا، هو يدحرها. صحيح. اوه سليماني. ماشي سليماني. زيد زيد شوية. ماشي سليماني، سليماني سليماني راح. علاه واش دار؟ ما باليش. انا قلت له ريح عقل سليماني وهو يخلط، واش خاصك انت؟ قال لك زيد دنا شوية. شكون اللي دنا قال لك؟ شوية باش تشدك الكاميرا شكون مليح. اللي يهضر؟ اه زيد دنا شوية، زيد دنا. شكون هذا اللي يخلط درك؟ يا راس ال réalisateur دندو. عبدو. يا راس دندو. يا صاي. عبدو. dérangé ما تحسنوش. ça y est، c'est bon. سليماني، وين راه سليماني؟ ما كاين سليماني، كاين فوضيل. ما جاش سليماني. صوديل، ça va صوديل، راك مليح؟ la santé؟ يهضر معايا ما تخافش. هضر انت. هذا هو تهدر. ال responsable تاعنا، روح بالعقل. هذا سليماني c'est le good. اه. سليماني c'est le good. سليماني في ال good. oui تخاف صوديل، راني هنا، شنو يخصك ولا عيط لي. صاي. ما هي خلاص. شوف مع les بيتشيتشي invités. ال sujet تاعنا اليوم هضرنا على ال joueur local، علاش ما يحبش يروح يلعب في l'Europe، ما يخدمش بزاف. اش قال لي؟ قال لك ال joueur تاعنا علاش ما يروحش علاش ما يحترفش ويروح يلعب. علاه نروح انا؟ déjà انا عيطوا لي déjà نحترس، ما رحت. علاه ما رحتش؟ parce que كاين شكاره هنا، على نروح. إيه. ولا لا لا سني صح، احكي له ما يعرفش العقلية. كاين دراهم هنا، كاين كلش. كاين كلش. قلت فرصة لي ما ما يهضروش معاك. شكون اللي ما يهضرش معاك؟ les présidents، les dirigeants يقولوا لي والو. علاه؟ هكذا. كيفاش ما يهضروش؟ واش دخلك انت؟ يقلشوك. يقلشوني، يعطوني دراهم وما نروحش نحترس ونريحو هنا. هما يعطيو لك وانت تعطي لهم. انا نعطي les supporters هادو شنو يعايروني. آه، واعرة هذه واعرة. تسمى تشري les supporters باش تقعد في l'équipe. نعطي لهم دين انا يسكتوا علينا. ها هي. بصح هذه ما حكيتليش عليها. اسكت اسكت، كي نهضر قلت لك ما تزيدش تهضر. اسمح لي. شحال حد يدخل روحو الشيخ؟ ها قالوا لي نحدي تجي. non، وين ما حبش يجي؟ l'émission. ما حبش يجي، بالك كان مشغول ولا. كان قلت لي كنت انا ندبر راسي. علاه؟ نعيط ناجر، الو ناجر، oui ناجر، انا نسحق مزيان يغيل، انا عندي émission، انا عندكم émission. الو ها، او يضحك او يضحك او يضحك ناجر. ça y est ça y est بيتشيتشي. استر دقيقة استر، واش قلت لي؟ ها هاي خلاص. خلاص نتصرني شاي شحال يهضر يا صاحبي. خلاص يا صح كنتي. هو تمتم يهضر مع ماجر، تمتم يهضر مع. تهضر معاه مليح. صار عليك راني هنا. زيد اش خصك؟ Bon باش كملنا. تجيك تهضر على مزياني غير، انا مزياني غير personnellement كيما نقولوا مواطن وفنان نحترمه ونقدرو parce que c'est un grand monsieur، donc يستاهل تصفيقه. واش بك؟ واش ديك وسنك؟ وشنو؟ تسقلي سي وجهي هنايا. يا سقلي سي وجهي. بصح ماشي question. ها نوسوني سقلو سي راسو. لا juste هذا. خلاص بيشيتشي ça y est. ولا هونيك طارق عنده الخدود تاع شقالي. كملنا في ال sujet تاعنا دوكا، انت هربت لي. ما تحبش تروح تلعب في l'Europe، علاه؟ parce que ما تعرفش تلعب. وجه السقل هذا ويهضر. صح سير. هيا خلاص. خلاص قول له. ما نروحش parce que ماشي ناش نلعب parce que لا. كنا ال niveau طالع. وين هنا ال niveau طالع؟ كنا ما نقدرش ندوبي. parce que يمشي بال dope، يدوبي وكذا. انا نبيع. انتم في ال championnat تاعكم انت هذا دوبيو. واش تعرف غير ديا bien sûr ندوبي تاع ديناتنا هادية. كيف بيناتنا مسمعوك كاع؟ قول والله. شو هذا كاع سمعوك؟ يا خا كون يسمعني كين كونغ راحت عليا. والله راحت عليا. والله. تسمى ما تقدرش تلعب ثما parce que ما يخليوكش يفيقوا لك. ماشي قولي تناك تعرف نزير على الحالة. هنا ساهله. ما تقدرش تنوض بكري ثما. لا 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 ايه زالة parce que كان السهرة حنا في الليل. ايه la vérité. la vérité. تسمى انتم ما تمشيش تلعب، ما تلعبوش بالون. اش قال لي؟ قال لك انتم ما تلعبوش بالون نتوما. شكون قال لك لعبوا بالون؟ ايه لعبوا بالون صح نسيت. صافي. والله غير نسيت والله. تسمى تجوزوا الوقت ب les supporters برك. ماشي الليل parce que نكونوا مشغولين. مشغولين. دير هادي دير مشغولين؟ الكيراتين. كيراتين voilà. ايه استر سليم سلني سلني ياك سنع قال لك كيراتين. ما عندوش هو باش يدير الكيراتين. انا هضرنا سلني. شوف فوزي اللي يدير الكيراتين. سوزي سوزي راس دندو واش يدير كيراتين؟ سلف لي شوية شعرك. كيل شرطاس. هيا ça y est بيتشيتشي ça y est c'est bon. عند دلو ثلاثة ويا راك ونحطها. عجبك بدلو الحال. البلاطو. اسمع نروحوا باش ما نطولوش، بدينا بزاف الوقت. تسنى كي نجي انا ديتو له. وكاينه واحد la surprise. راك تشوش مزيان غير راك تشوش ما يحدوش رجال. والله ما يحدو رجال. هذا هو ال problème كاع في قولي نقول لك الجزائر. انا نعرفهم كاع. والله صح لو ساكت. هو يسمع فيك بيجيتشي كي تكون اسمع تهضر. قال لك تهنينا من l'équipe nationale، هو شغل عجبو الحال كي راحوا من l'équipe nationale. يا هبلوه ما سيدي، جا هبلوه. هدلوه نجار مسكين يغيظني والله. والله. هبلوه. يغيظ والله la vérité يا يغيظ. والله طاحوا عليه كاع. بزاف. والله. وبالماضي نتاعو عليه ولا لا؟ هذا الماضي شريكي انا قلت لك. ما هو يشريك. مشيلو انا كي نركض ذكري هذاك الكوس رانا فرنسا. Coup franc مع فرنسا صح. شفالو تاع كي يقوس على كنت صغير الداخل. انت. انا كنت صغير، انت اللي كنت صغير نجيش تعاود هادي. أوه. انا درت هيا خلاص ما نزيدش لا نعاود. dernière، لا ريح dernière. معانا ريح. ريح ريح. انا قصرناش ديك ما توسوش. هيا خلاص ريح tranquille. نروحوا للفقرة الموالية. قعد معنا في تشيتشي. عندي واحد la نوضني. عندي واحد la surprise ليك.